شايفين يا جماعة؟ الالغام. دير بالك معلم. احلى حلقة يا جماعة، دخلنا بحقل الغام وحلها كانك بتحلها. الله يسامحك يا نبيل. ليك ليك على الصاعق، ليك. وينه؟ طلع طلع. يا جماعة مليان صواعق بالارض، منطقة كلها الغام. بس يلا اذا متنا بنموت سوا، ما هيك معلم؟ بدي اشوف فوتنا بهالطريق ما بعرف. لك لا، واخر شيء طلع طريق مسدود يعني. شايفين يا جماعة؟ الالغام. دير بالك معلم. حيا الله حاج نبيل. المنطقة يا جماعة بالفعل مبدورة. يلا ها هانت هانت، وصلنا الاستراد هانت. لا هدي هدي. عم الحشا بدها شي 50 60 كاسحة الغام حتى تفكفكها. ليكو هي ترى كلها مفجرة، ها؟ شايفين؟ هاي جوا. شايفين هاي الجوار هي كلها الغام مفجرة. هيك تفرجوا.